ألف تحياتي وأزكى سلامي لأجمل من رأيت فوق الجبال، أعز النساء وأطهر الرجال، وجوه البدر والجمال، كل عام وعائلاتنا بألف خير وسلام. حيي لأهل المودة والتقدير الذين سمعوا خليل الأنهار وتغني الطير على الأشرار، سردند في تائها تهتها القرآن وتود بالعلم والجمال، روائح العطر والريحان جاءون في أوريك الخضراء، لولاهم ما رأينا أجمل النظراء. اسمي العزيزة آمال في ألفها تألف الجمال، جمالها أضاء الليالي الطوال، لبها أغلى من الغزال، لولا آمال ما كان قيمة الأموال، ليالي الأنس والكمال، من لم تكن له آمال لا قيمة لجماله ولو كان ذو مال. وخديجة سميت الولد خديجة، خديجة قولي لنا خديجة. نهى نهى في نونها نكهة الأمال، هلال الطبع والجمال، لولا نهى ما كانت مياه الخير والأمان، هنيئا لأبي نهى وأمها الأخيار، لأجلها سنة هذا الخير والأمان. وخديجة ما كان شيء. وحي لخديجة في خائها خير الأسامي، خدود الورد والياسمين، جوهرة القلب واللسان، اسمها يكتب على أبواب الملوك، من لم تكن له خديجة فليصمها في القلب قبل البيوت. زهرة سهر البدر في دجي من الظلم، لولا سرور العشق والأنوار. زهرة من لم تكن له زهراء لا إلى الأزهار، زهرة الحياة التي لا تذبلي، في زيها تزين الأنوار، وفيها يا رأيت الهدوء والهلال، في رأيها رقيقة القلب والفؤاد، من لم تكن له الزهراء ما يعرف الأزهار ولو كان من أهل الزهور. رحاب رحاب الجنة باسم الرحاب، لولا رحاب ما رحبنا بكم يا أهل الشعر والترحاب، في رأيها تبسم الريحان، وفيها لأبائها بحبوحة الورود، حلاوة القلب وأجمل السريان، هكذا كانت رحاب ترحيب القلب والأمان. مريم العذراء منظر الأنوار، مرآة كل عاشق والهاني، لولا مريم ما كان الجمال في اسم مريم العذراء، تذكر أجمل سورة في القرآن ذكرت فيها امرأة اسمها مريم، ولولا مريم التي أتتنا من تردنت إلى أوريك الخضراء، ما رأى أجمل المرآة قد ولدها أطهر الرجال. تبارك الله عليك. شد يلي أعز الرجال عبد العزيز، عزة النفس التي لا تهاني، وعطر وعفة الأمال، زيادة الخير لا نقصان، يا عائلات العز لا تحزنوا، تذكروا قول الله الواحد الديان، ولله العزة وللرسول وللمؤمن الأخيار، من كان العزيز عبد الله يدلل، ولولا عبد العزيز ما أعزكم الطاشن فوق الموائد. ما رأينا السعادة والسعداد، وما رأينا أسعد اللحظات، إذا سخر الإله ناس لسعداء فإنه أسعد، من لم تكن له السعدية ما يرى السعادة ولو كان في صدق القلب والفؤاد. بأمالي وعادل العشق والجمال، حيوا لي عديل ولو لم تكن معنا بالأمال.